السلام عليكم، كي راكم الشيرات، كي راكم الزينات، غاية لاباس خواتاتي؟ الحمد لله يا ربي، نتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم جبت لكم وصفه تاع طريقه صنع مايونيز منزلي بذوق لوسيور. لوسيور هذيك اللي نشروها من برا، غادي ما تامنيش باللي هذه صنعتيها في الدار. شوالا تبعي الطريقة تاعي. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، عندنا حبه بيض، عندنا قرصة تاع ملح، هنايا مغرفه صغيرة راكم تشوفوا فيها نص مغرفه صغيرة la moutarde، خردل la moutarde هايلة. ماشي obligé هاد la marque، اي خردل la moutarde تلقوا في المحل. وعندنا مغرف تاع خل normal، اما ابيض ولا هذا normal، انا هذا متوفر عندي غادي ندير هذا. مغرف كبيرة تاع ماكله، وكاس تاع الزيت. بسم الله، نديرو الكاس تاع الزيت. سمحوا لي دقيقة نفكس الحبة تاع البيض. عاودت وليت لكم شيرات، هاي لا فكست الحبة تاع البيض. شوفوا غادي ندير القرصه تاع الملح، ما تكثروش الملح parce que la moutarde مالحة. صاي يبقى لنا الخل حتى من بعد، حتى نميكسو. الاولى غادي كي نصبروا شي دقيقة غادي نوريكم ال bras mixeur كي نديرو باش تطلع لنا الحبة تاع البيض. هنايا الشيرات بزاف اللي ما تنجح لهمش، تجيهم خفيفة الحبة تاع البيض ما تطلعش، المايونيز تاعهم ما تطلع لهمش. شوفوا l'astuce كي ديري، غادي تحطي هكا ال bras mixeur على هذيك الحبة تاع البيض. دروك غادي كي تشعلي وتقعدي تخلطي، ما تطلعيش ال bras، قعدي كيما راه راكي مزيره عليه وراكي تطلعي. كي تشوفي الحبة تاع البيض صايب بدات تطلع وهذاك المايونيز بدات تختار، بدي طلعي في ال bras ال mixeur تاعك كي العادة. صاي خواتاتي، دوك نطلعها ونوريكم. شوفوا الشيرات، شوفوا فيها، شفتوا كي طلعت ثقيلة. هيا دروك غادي ندير المغرف تاع الخل. الخل تاني ما تكثروش parce que la moutarde فيه الملح وفيه الحموضة شوية تاع. هاي الشيرات غادي ندير هاد المغرف الصغيرة parce que la moutarde حامضه. الا نتوما تعرفوا ذقتوا la moutarde تاعكم ولقيتوها حامضه ديروا غير مغرف صغيرة، لقيتوها ماشي حامضه normal ديروا مغرف كبيرة تاع الماكلة. غادي نعاود نطلعها شوية ايوا ونوريكم النتيجة النهائية. شوفوا الشيرات يا درك كتشوفوا، شوفوا la texture تاعها. شوف اي قولي لي هذه ماشي لوسيور يا اختها شيرات، قسما بالله غير انا نشروها بالغلا باطل. شوفي تصنعيها في دارك، عارفه باش مخدومة ونقيه ونفس ال goût تاع لوسيور، زعما باه تقولي البنه تاع الدار ماشي شابه، نفس ال goût والريحه ما شاء الله. جربوها على ضمانتي شيرات. وشوفوا حبه تاع بيض وكاس تاع زيت شحال دير لكم. شواله هذه من الاحسن تستهلك في مده اسبوع، ما تكثروش فوق الاسبوع. صاي خواتاتي، déjà غادي تكملوها في نهارها ولا في يومين، باينة من البنه بزاف من البنه تاعها شابه والله يا خواتاتي، غادي تكملوها في يومين. شوفوا كي شابه، شوفوا راكم تشوفوا فيها كي ثقيلة كون سائله وراها سائله. شوفوا شوفوا انا دروك غادي نديرها في bouquet ونعاود نرجع لكم. شوفوا ها ولكن عندي bouquet تاع مايونيز تاع لوسيور ثاني باش تقولوا شراتها دوك نفرق قدامكم دروك. باي شيرات، نفرق قدامكم باش تشوفوا الصدق والمصداقيه. هذا ال bouquet شحال رانا نشروه شيرات، وماني عاقلة انا شريت كوش كاع الصوالح في خطره ما نعقلش. normalement 25 هكا ولا 28. هي شوف حبه بيض وكاس زيت، قرصة ملح، مغرفه صغيرة تاع خل، مغرفه صغيرة تاع la moutarde، وال bras mixeur. وتجي افضل مايونيز على الاطلاق. شوف عمرت لي ال bouquet ولا لا؟ شوفوا صدق المصداقية زعما عمرتها قدامكم، غير باه اصحاب التعليقات السلبية ما يقولوليش لا شريتي ال bouquet وحطيتيه هنا. voilà عمرتها قدام. شوف. ياضرا تشوفوا ثقيلة، تبان ثقيلة والريحه ريحه روعه روعه. ايا ديروا لي partage، وخاصني راهم خاصني التعليقات الايجابية، ما راكمش متهلين فيا، والاعجاب والاشتراك. وباي باي الى وصفه اخرى ان شاء الله، مع السلامة.